إذا مشاهدينا الكرام، بعد ما تعرفنا وياكم على الرياضة الصباحية مع شمم، خلونا ننتقل وياكم لمحور حلقتنا الأول. يمكن محور هواية اليوم من عوائلنا تعاني من عنده الأهل والمقربين. احنا كلنا يمكن نوصل بمرحلة معينة من التعب، فبالتالي تقول إلى الشخير أثناء النوم، وهذا شيء جدا يعني عادي وبسيط. لكن اليوم اكو مراحل من الشخير توصل إلى انقطاع التنفس أثناء النوم، وممكن تؤدي إلى حالة الوفاة. يعني هذا الغريب بالموضوع، أنه يمكن اليوم اللي يسمع يقول معقولة يعني واحد من الشخير، من أثر الشخير ممكن يموت؟ اي نعم، ممكن يوصل لهذه المرحلة، لأنه ممكن يسبب مرض مزمن، ممكن يعتبر هذا الشيء مزمن. يعني مو هو شيء عرضي انه احنا بسبب التعب والارهاق نشوخر واحنا نايمين، وبالتالي الاهل والمقربين من عندنا هم اللي ينبهونا انه انت البارحه كنت تعبان، او البارحه سمعنا من عندك شخير، هذا بسبب تعب. لكن مثل ما قلت لكم انه ممكن يقودنا لمرض خطير، الشخير يوصل ويسبب مرض خطير، فبالتالي ممكن نوصل لمرحله الوفاه. لكن اليوم الطب تطور، والعمليات الجراحية لعلاج الشخير أيضا تطورت وبشكل جدا كبير وبشكل يومي، ولهذا السبب احنا راح نجيب على كل أسئلتكم وتساؤلاتنا احنا بالتالي مع ضيفنا لحلقة هذا اليوم الدكتور مصطفى سفر لبيب، اختصاص طب أذن وأنف وحنجرة، للحديث عن مسببات الشخير وأهم وأحدث الطرق العلاجية المتوفرة للقضاء على الشخير. صباح الخير دكتور. صباح النور. نورتنا اليوم. الله يسلمك. كلها تعاني من الشخير اليوم. اي والله. اليوم يمكن اغلب العراقيين عندهم موضوع الشخير، يعني وحتى نشوف عن السيدات العراقيات والله رجلي شوخر، رجلي بالليل يجي شوخر. انا نعم. اريد منك بدايه دكتور طبعا تعرف نفسك انت للناس بطريقتك الخاصه قبل ما نفوت بالمحور. اول شيء السلام عليكم ورحمه الله. انا دكتور مصطفى سفر لبيب، اخصائي انف واذن وحنجره، طبيب عامل بدائره صحه بغداد الكرك، اخصائي من عام 2010. حقيقه موضوع الشخير من المواضيع اللي الجميع يعاني منها بما فيه شو مفهوم الشخير من منظور اول شيء احنا الشخير هو عرض وليس مرض. يعني شنو؟ يعني الانسان من يصير عنده انفلونزا، يصير رشح ويصير سعال، هاي نسميها اعراض. فالشخير هو عرض لمشكله اخرى. تمام. الشخير الان بدا يزيد عندنا لسببين رئيسيين. السبب الاول هي طبيعه الحياه. اصبحت الحياه الان يعني بها مشاكل كثيره، مشاكل اللي احنا نسميها الانهيلث لايف، الحياه الغير صحيه. وبالتالي بدات تزيد عده الشخير. والشيء الثاني حقيقه اللي زيدها الان عندنا بالفتره الاخيره هو الاثار التحسسيه. مشاكل الديتول والتعقيم والمنظفات بالبيوت وربات البيوت وكثره استخدامها، والاستخدام المفرط اصبح واحد من اهم اسباب زياده اعداد الشخير. ويبقى السبب الرئيسي هو الوزن. السمنه، يعني هنا السمنه ايضا واحده من اسباب الشخير. السبب الرئيسي. كل اطباء الشخير المتقدم، الشخير المتطور، احنا الان في هاي الحلقه ما بدنا نحكي على الشخير البسيط، بدنا نحكي على شخير متطور يسمى الانتي سوشيال سنورينج، يعني الشخير المضاد للعوامل الاجتماعيه المزعج. وبدنا نحكي على الموضوع اللي حكيت به حضرتك، موضوع انقطاع النفس اللي هو المرحله المتطوره جدا. نعم. ماكو طبيب يمد ايده على مريض الا ما ندر، والمريض هو اوفر ويت. تمام. يعني عباره عن خساره مال وقت وجهود وفلوس. الخطوه الاولى لكل مريض يريد يحل مشكله الشخير انه يحافظ على هيلث لايف وينزل وزنه. انا دائما اقول لهم للمريض الموضوع ببعدين، البعد الاول يمي انا علي اسوي يعني ارتب موضوع المجرى التنفسي اللي بتضيق. نعم. وانت عليك تنزل وزنك وتتجاوز هذا الموضوع اذا تريد تحل الامور. اي واحد من الطرفين يقصر راح نوصل للنتيجه. يعني خلينا نقول عمليه تعاونيه بين الطرفين. طبعا احنا بالنسبه لنا من يجينا مريض عنده شخير يعني اكو تضيق بالمجرى التنفسي. المجرى التنفسي يبدا من الانف بالبلعوم، ينتهي بالبلعوم الى حد الحنجره، التضيق بهاي المنطقه. اكو دائما يسالوني دكتور هسه اعاني، اكو اسبل ما عندي وما يعاني من هذا الموضوع، صح.
ممكن بسبب طبيعة الجسم، خاصة اللي يكون عنده رقبة ممتلئة، دول يعانون من الشخير أكثر. تلقى واحد يعني هو طويل والكونفجريشن مال جسمه بغير شكل، حتى من يسمن نوعا ما يبقى عنده المجرى التنفسي مفتوح. وكل آخر مجرد إنه يسمن 5-6 كيلوات 10 كيلوات تلقى يصير عنده تضيق، لأنه دول يسألون أصحاب الرقبة الضيقة يعني. فممكن أن يكون لسبب مرضي، وممكن أن يكون لسبب السمنة. نعم. سبب المرض الآن إحنا حقيقة النقطة الأولى هاي دائما نركز عليها إحنا كأطباء للشخير. أنا حقيقة عندي مركز شخير، وحقيقة أشوفه هواية مرضى الشخير. شخير السبب الرئيسي مالته هي السمنة. نجي الآن إحنا حقيقة هذا الموضوع لازم نركز عليه، إنه السمنة هي السبب الرئيسي والهيلث لايف. يعني دائما أنت ما راح تلقي الشخير ولا واحد مختنق على الإنسان الرياضي اللي يتمرن اللي يركض اللي يتحرك، هذا ما راح يصير عنده شخير. الشخير دائما عند اللي يروح بالاتجاه الثاني. نجي الآن إلى العوامل المرضية. قلنا إنه هو عرض وليس مرض، إذا أكو أمراض كثيرة تسبب. هنا شنو يعني العوامل اللي تزيد من حصول الشخير؟ انسداد مجرى تنفسي لأي انسداد. انسداد بسبب انحراف، انسداد بسبب تضخم رؤوف جانبية، انسداد بسبب لوستين. يعني عند الأطفال، طبعا احنا من نحكي على الشخير، الشخير عند الأطفال يختلف تماما عن الشخير عند الأطفال. الشخير عند الأطفال يعني لوستين، نقطة راس سطر. من الأخير. هي حقيقة هي مو موضوع بس اللوستين، اكو فد مفهوم عند الناس ما تعرفه، انه هو اللي يتضخم 3 لوزات مو لوستين. لوستين واللوزة الثالثة اللي احنا الناس يسميها الزائدة اللحمية، المصطلح العلمي مالتها الغدانة. دائما الأطفال الجو 12-14 سنة ويا اللوزتين عندهم لوزة ثالثة، حتى بالعملية احنا بدون ما نقولهم للأهل المريض احنا نرفعهم. اللي هي طبعا من تتضخم اللوزتين تتضخم يعني الغدانة. فدائما الشخير عند الأطفال يعني لوزتين زائد تضخم الغدانة يعني اللوزة الثالثة. نقطة راس سطر. هاي إلى ال 12 إلى ال 14 سنة. السبب الرئيسي للشخير والانقطاع التنفس ومشاكل الإذن هو اللوزتين. بعد هذا العمر إلى ال 25 26 30 سنة قليل جدا مرضى الشخير، قليل جدا. يعني أنا ما شايف حياتي يجيني واحد عنده سليب أبنية انقطاع تنفس عمره 18 سنة أو 20 سنة، لأن موضوع اللوزتين يخلص بالعوم يبدي يكبر. نعم. مشاكل ترهل ماكو، شاب بعد بعمره قليل التعرض المشاكل التحسسية مثل ما نقول اللي هي مشاكل قعدة البيت. بعد هذا العمر تبدي الشخير الحقيقي اللي قلنا السبب الرئيسي مالته، وماكو طبيب او جراح شخير يمد ايده على مريض والمريض اوفر ويت الا في حالات هسه راح نحكيها يعني. نجي السبب الرئيسي بالاعمار اللي قريبه من الثلاثينات هي مشاكل الانف، وخاصه المشاكل التحسسيه بداخل الانف. اكو انتفاخات حساسات نسميها احنا الرفوف الجانبيه. طبعا الناس يسميها جيوب انفيه، ما له علاقه. هذا مصطلح جيوب انفيه ما احبه، لانه مصطلح يضيع المريض ويضيع الطبيب. لا المريض يفتهم شنو الجيوب الانفيه ولا الطبيب يفتهم شنو الجيوب الانفيه. انتفاخات تسمى بالرفوف الجانبيه، نتيجه الحساسيه والتعرض للروائح والمهيجات تبدي تنتفخ بداخل الانف، تولد الانسدادات. والانسداد بالرفوف الجانبيه ما يميزه هو الانسداد الليلي. يعني تلقى المريض اثناء النهار يتنفس من خشمه، بس يجي منايم بالليل لانه تاثير الجاذبيه بني ينام يرجع راسه لورا، يرجع الرف الجانبي يسد المنخر من الخلف. يبدا المريض يولد بالبدايه اصوات اللي هي اصوات الشخير اللي تبدي تزيد شويه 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 ويا الوقت يوصل الى مرحله الشخير المزعج. وممكن اذا زاد وزنه وما دار الموضوع وما عالجه بصوره صحيحه ويوصل الى مرحله انقطاع التنفس. مرحله انقطاع التنفس مرحله خطره جدا. هنا شنو الفرق بين الشخير واضطراب النوم وانقطاع التنفس؟ مراحل متقدمه. يعني هذه كلها هي مرحله. اول مره يبدي الشخير بسيط، اضطراب، بعدين يزيد الانسداد، يوصل شخير متطور. قبل اضطراب النوم يعني المريض ما مرتاح بنومته، يقعد الصبح تعبان، يقعد الصبح ما بيحل، بس هو ما دا يحس على نفسه، ما دا يحس. المرحله الاخيره هي مرحله
الانقطاع التنفسي، يقعد مره مرتين 10 20 30 مره اثناء يقعد مخنوق، بالذات اذا كان نايم على ظهره. حتى اذا مرات حتى اذا ينامون صبح يقعدون مخنوقين. اذا توصل مرحله اكثر متطوره. نعم. هذا معناه انه وصل الانسداد كامل بالمجرى التنفسي، معناه انه نسبه اشباع الاكسجين قلت الى درجه حس الدماغ بها. موضوع اضطراب النوم موضوع، ليش موضوع خطر او موضوع انقطاع؟ انه نسبه اشباع الاكسجين تبدا تقل بالجسم. صح. وبالتالي المريض مثل ما حضرتك حكيت على موضوع الوفاه اثناء الوفاه تصير لسببين، سبب مباشر وسبب غير مباشر. نعم. السبب الغير مباشر انه هذا الموضوع بالذات هو سبب رئيسي لامراض الضغط والقلب وغيرها الامراض المزمنه. من الامراض المزمنه اللي خبيها خطوره على الحياه، الله يبعد الجميع ان شاء الله. امين. والشيء الاخر انه هو خطر مباشر نسبه اشباع اكسجين تقل عنده. في لحظه جفاف، خاصه احنا عوامل مثلا انسان نايم في مكان كله جاف تحت تاثير سبلت او تدفئه، ماكو رطوبه بالبلعوم، يقعد مخنوق، ما يقدر البلعوم يعيد نفسه، ممكن يصير تشوكينج، ممكن يصير موضوع اختناق حقيقي يعني. صح. فموضوع الشخير هاي مراحل التطور. هواية اكو مرضى يوصلون الى مرحله الاضطراب النوم ويوصلون الى مرحله الاختناق الليلي وما حاسين بخطوره الموضوع. يعني هواية مرضى يجي يقول والله انا اقعد الصبح تعبان وما بي حيل واروح للدوام، يابا عالجت الموضوع؟ والله يعني يعني ما حاسب خطورته. ما حاسب خطورته. احنا الى المشكله احنا عندنا بالعراق الى ان نوصل لاخر مرحله. وهي هاي المرحله. يلا نلجا للطبيب شوف، موضوع الشخير موضوع يمكن علاجه، ممكن علاجه بشغلات بسيطه. علاجه بشغلات البسيطه، انا سمعت يعني معلومه انه كعمليات جراحيه ممكن انه تعالج المريض بالشخير. ممكن. طيب هذه هنا اكو بها سايد افكت او خطوره على المريض؟ احنا اول مره لازم نعرف شنو المشكله او نعرف شنو العمليه. تشخيص اول مره. تمام. نجي احنا من الانف وننزل للبلعوم كتشخيص هسه. كتشخيص. نعم. اذا المشكله بالانف تنحل، ممكن ان تنحل بالعلاج. يعني هوايه مرضى عندهم شخير بسبب تضخم رفوف جانبيه، نعطيهم علاج مرطبات، اما محاليل ملحيه، كورتيكوستيرويد موضعي يخفف من حجم هاي الزائده اللحميه للرفوف الجانبيه، ينفتح خشمه ينام بالليل تنتهي المشكله. طبيعي. اذا تطورت ممكن انه ما تنحل بالحاله العلاجيه. نعم. ممكن الموضوع من الاول يحتاج لعلاج جراحي، مثلا واحد عنده انحراف، شو يسوي للبخاخ اللي بخشمه؟ يحتاج تداخل جراحي، تداخل جراحي بسيط، معاناه لمده يومين ثلاثه تنتهي الموضوع. خاصه الحقيقه يعني اكو نقطه انا كل ما اجي هنا بقناه الرشيد ارجع اعيدها. سمعه عمليات الام سمعه سيئه، رغم انه احنا بالنسبه لنا كاطباء نعتبرها ابسط وانجح العمليات، ليش؟ نعم. بالعالم اكو هاي السمعه السيئه لعمليات الام، السمعه السيئه لعمليات الام جايه من الفتيله، كل من يجي يصيح لك الفتيله. صح. ورغم هي شنو الفتيله؟ هي عباره عن جوزه تتنقع بماده رطبه نحطها بالانف عبود ليصير عندنا نزف، ثاني يوم نطلعها. ترى اكثر من هذا ماكو، والله يا ناس. الناس تحكي فقط بالظواهر السلبيه. العامل الايجابي العمليه تعديل الحاجز الانفي انه خشمك يعني ينفتح بعد معاناه ولا دوم ولا بيألم، يعني حتى اليوم شلت فتيله سوت مشكله المريض. نعم. حقيقه هو مجرد غزايه بسيطه تترتب بالفازلين او مرات هي تجي حاضره تحطها بالانف وثاني يوم نطلعها مثل يصير عندنا نزف اول يوم. هي هاي فكرتها، ترى مو اكثر من هذا. عمليات الانف انجح عمليات لانه الخشم ينفتح. يعني انت من لا شيء سويت انجاز، واحد انسان ما يتنفس بخشمه راح يقوم يتنفس. زين، احنا ما بدنا نحكي على العمليات المتطوره، بدنا نحكي على عمليه تعديل الحاجز الانفي اللي هي 70 انحراف. زين، ممكن الرفوف ايضا ترفع بعمليه ممكن جراحيه؟ احنا دائما هذا ستندر عندنا من نسوي انحراف. الرفوف الجانبيه ما ترفع، الرفوف موجوده عند كل انسان. زين. يعني يحتاجها الانسان، بس نكويها بطريقه معينه نصغر حجمها. طيب ممكن انه بعد ما تكويها ترجع؟ ممكن طبعا. هو راح ترجع على الانسان، يبقى يمارس حياته، يرجع على نفس العادات السيئه، يرجع تتضخم. بس تحتاج اقل شيء في 4-5 سنوات، طبعا بالعالم يعني الانظف من اجوائنا فتره اطول، احنا بالنسبه لنا تعرف يعني الاجواء الاثار التحسسيه العوامل موجوده. صح. غاز وريحه دخان وريحه تلوث موجود، تلوث موجود بكل مكان، فالفتره الزمنيه تكون اقل. ممكن انه تكون عمليه الرفوف الجانبيه بدون تخدير عام، ممكن اذا المريض عنده بس رفوف جانبيه. نعم. بدون انحراف، العالم بدا يتطور، وهاي هي اكثر
مجال تطور الان خلال ال10 سنوات و15 سنه المضت بمجال عملنا، انه تخدير موضعي. هسه انا ماكو يوم يعبر علي ما اشتغل مريض مريضين تخدير موضعي باجهزه بدات تتطور، جهاز الالتراسير، جهاز الليزر، الدايود ليزر، قصدي البايبولر، نكويها تخدير موضعي. نعم. مرتاح المريض، عمليه تطول ما تطول 10 دقائق ربع ساعه بالعياده. حلو. تخدير موضعي، اذا الموضوع فقط رف جانبي. نكويها بجهاز الليزر. حقيقه افضل جهاز انا شايفه هذا الالتراسير، نوع من انواع السونار بارينا. تفوت تاكلها للرف الجانبي 5 ايام ورا ننطي منظف ينفتح خشمي ينام مرتاح. يصير موضوع تنفسه كلش طبيعي. هذه العمليات البسيطه. هذا اذا فقط رف جانبي. اذا رف جانبي. اذا رف جانبي وياه مشاكل ثانيه، مثلا واصل الى مرحله الجيوب، الجيوب يعني الم. احتمال يحتاج تخدير عام، احتمال نسوي له كوي ومقي المريض فتره على علاج عمود ننظف الجيوب الانفيه، فممكن العمليات تجري تحت التخدير العام. السبب الرئيسي اكو نوع ثالث اللي هو الزائده اللحميه. الزائده اللحميه تختلف عن الرفوف الجانبيه، الرفوف الجانبيه شيء موجود عند كل انسان بس يتضخم. الزوائد اللحميه هو زائده تظهر بانف الانسان ما موجوده نتيجه مرحله متقدمه من الحساسيه. اني عندي ابن اختي هيك صار. ايش قد عمره؟ عمره تقريبا 15 سنه 16 سنه. زائده لحميه اكثر ما هو يعني هو سووه هي ورجعت عندها ورا يعني كم سنه. هذا انتروكونال، هذا موضوع ثاني بعدين افهمك عليه. حقيقه هذا نوع خاص من الزائده اللحميه اللي يصير، هذا يطلع من الجيوب الانفيه. ترجع مره ثانيه من يتكرر لازم نفتح الجيوب الانفيه ننظفهم. تمام. على اي حال، الزائده اللحميه نتيجه حساسيه متطوره، ما يعالج الحساسيه بصوره صحيحه، يوم على يوم يبدي تورم. شلون انت من يصير عندك حساسيه بعينك تبدي تورم عينك، تورم العين. تصير حساسيه بالانف يبدي تورم الانف، تظهر على شكل زائده لحميه. 90% من الزائده اللحميه التحسسيه تروح بالعلاج بدون عمليه. بدون عمليه. تمام. وحقيقه انا من الناس اللي نادر جدا اسوي عمليات الزائده. ليش؟ لانه ترجع تتكرر. مريض يقول لك انا تعرضت تخدير عام ومشاكل تخدير وصرفت فلوس ورا سنتين 3 رجعت لي. ما طول تروح بالعلاج احاول قدر الامكان اتعب ويا المريض 2 3 4 وتروح. يعني حقيقه تروح بالعلاج. العلاج مشكلته شويه عندول اللي عندهم ضغط وسكر شويه يرفع الضغط والسكر، فالمفروض المريض اللي عنده ضغط وسكر شويه نوازن الامور. طيب هنا بعد دكتور بعد العمليات الجراحيه يعني خلينا نقول ممكن انه الشخير يرجع مره ثانيه؟ والله شوف عندنا مثلا انت واحد عنده انحراف وسويت له انحراف مالته وكويت له رفوف الجانب فتح خشمه بعد شيء رجع. الا هذا شو وقت يرجع ممكن؟ بعد فد 15 20 سنه يوصل عمره، مو احنا نتدرج بالموضوع العمري. العمر الاغشيه المخاطيه بالانف والبلعوم والحنجره تبدي تترهل. فمرات يصير شخير بدون سبب مرضي. الطفل يكون ما عنده ترهلات ولا البالغ. الشاب ما يكون عنده تبلغ، 30 سنه ما عنده. بعد يعني احنا مشينا بالمراحل التقدم العمر وصلنا للترهلات اللي ممكن يمر بها الانسان. بعد ال 45 بعد ال 50 سنه هاي الاسباب اللي عندنا كلها ممكن ان تكون موجوده مهموله. مثلا انسان عنده رف جانبي وعايفه، عنده انحراف وعايفه، عنده مشاكل لوستين بدات تتضخم وعايفها، يوصل الى مرحله الترهلات. تبدي الاغشيه المخاطيه تنزل، وبالذات مدل تنزل عنده ترهلات. اللي يتنفس من فمه بالليل الماوث بريثرز، اللي يتنفس من خشمه تبدي الترهلات وين تصير؟ باللهات. هذا الجزء الناس تسميه لسان المزمار، هو الاسم العلمي اليوفيلا او اللهات. هذا يبدي يترهل، يبدي يسوي السبب الرئيسي للشخير بعد ال 45 بعد ال 50 سنه. احنا الشيء الاول مرات الترهلات تكون ترهلات بسيطه بعلاج العامل المسبب. يعني مثلا نرجع نسوي لك كوي رفوف او ننطي علاج للزائده اللحميه، نسد حلقه ممكن تتحسن امور. مرات توصل مرحله تضخم باللهات وترهل لازم ينقص، لازم ينشال، يسموه قص اللهات. عمليه قص اللهات.
والان بوجود الاجهزه معظم عمليات قص اللهات تصير تحت التخدير الموضعي. طيب هنا ما بها اثار جانبيه؟ لا، هو حقيقه اللهات هو جزء يفصل الفم عن البلعوم. جزء يفصل الفم عن البلعوم اثناء الطعام، يعني انت من تاكل على مود لا يرجع الاكل على انفك. الله سبحانه وتعالى خلق اللهات. هذا اللهات ايش راح يصير؟ راح يكبر حجمه اكثر من الطبيعي، مو يصير صمام، يخنم. فاحنا راح نقص نرجع الحجم الطبيعي، وهو كل ما تقص من عنده يرجع الحجم الطبيعي. قد ما تقص من عنده هو راح يعني يصير به تشنج اثناء الاكل ويسد. نادر جدا، مرات يعاني المريض اول اسبوع 10 ايام شهر ان شويه من يشرب مي بسرعه يطلع من خشمه، لا اكثر من هذا ماكو. هذه اول ايام، لانه المرضى الوحيده اللي يتعبون المرضى اللي يكون عندهم لسانهم عالي. ذولا يعني صعبين جدا بالتخدير الان. بس اذا اللسان مالته مو عالي طبيعي عمليه تطول 10 دقائق. ومرات حتى ما يحتاج قص لهات. قد تكلفه هذه العمليات؟ تكلفتها يعني نحكيها عادي؟ اي عادي. تكلف بين يعني التخدير الموضعي بين ال 200 الى 400 دولار. حلو. والتخدير العام هذا تخدير عام تعتمد على المبستر. التخدير الموضعي يعني قص اللهات تكلف بحدود 300 الى 400 دولار. عملية تطول 10 دقائق ربع. الرفوف اقل شويه، الرفوف اسهل العمليه مالته، تعتمد على الجهاز. جهاز الدايود ليزر اغلى من كل جهاز له سعره الخاص. فرق تقريبا بحدود 50 دولار بين جهاز وجهاز. طبعا يعني شنو حقيقه ماكو فرق. تعرف انت اكو اجهزه بها ابديت، يعني انت كل فتره لازم تدفع لها فلوس سوفت وير جديد وابديت مثل الموبايل. واكو هاي الاجهزه القديمه حقيقه الالترا سيرج، يعني انا جايبه من 2016 قبل ما يعرفون هاي شغله باوروبا شغله السوفت وير والابديت مالته. هو نفس الجهاز ونفس الابديت. لا سويت له ابديت ولا هو نفس الجهاز يشتغل. يعني ما محدثيهم الشركه هذا الموضوع ما بيه تحديث. فهو هذا الموضوع مالته ماكو عمليه اكثر من 350 400 دولار. قص اللهات مرات تكون ارخص، ما تكون قص كامل. يعني مرات نقص بس هاي يعني تصغيرها، تصغير مرات الترهل. حتى مو تصغير، مرات شو نسوي؟ بس نكويها للمنطقه. للترهل اللي صاير. يصير تليف فترفع عليه فوق. صح. بالحالات البسيطه مثلا يجينا واحد شويه اوفر ويت، مو هوايه اوفر ويت، وعنده شخير بدا يزعج الدايره بدايره. تعرف انت قص اللهات مشكلتها عمليه مؤلمه، يعني مو مؤلمه اثناء الشغل، مؤلمه بعدين باليوم الثاني بالثالث يبدي يصير عنده الم مزعج. فنقول احنا نجاوب، خاصه اذا رجل كبير سن وما يتحمل الم ومسوي قسطره. تكوي اجزاء بسيطه، نكويها في 3 4 كويات من كل جهه. هاي الكويات شو تسوي؟ تسوي تليفات ورا فتره. تليفات تشيل اللهات اللي فوق يرتاح المريض. يكون طبيعي. عمليه بسيطه يعني ما تطول 5 دقائق، 3 4 5 كويات من كل جهه مثل ما تسوي انت بالكهرباء. تخدير موضعي ينتهي الموضوع مالته. يعني ايش قد عندنا نسبه حالات الوفاه بسبب الشخير؟ والله عاليه. نسب عاليه؟ اي والله حقيقه، لانه الناس تهمل نفسهم. حقيقه تهمل نفسها، يعني حقيقه مع الاسف الشديد من الشغلات المؤلمه عملنا. تعرف انت يعني بلد ما بيه ضمان صحي، الناس بدات تعاني من الموضوع المادي، فصار الاطباء مو بالبرايورتيز، مو من اولويات حياه الانسان. حقيقه يعني الى ان يوصل مرحله من المعاناه يلا بدا يجي. فلذلك المرضى دا يجونا تعبانين. يعني المشكله انه يوصل للفاينل، يعني المرحله الاخيره يلا يبدي يراجع طبيب. يعني انا مخصص هسه هاي فترات تغيير الجو، تعرف مرات تجبر الانسان يجي، لانه الصيف شويه بيه مجال تمشي الامور بعلاج من الصيدليه ببخاخ ملحي. حقيقه تجي له مراحل متطوره من الشخير والسليب ابنيه. شنو اصعب مرحله جتك لمريض بالشخير؟ يعني حقيقه دا يشوفها يمكن قبل 3 4 ايام. شفت رجل عمره قريب 60 ما واصل، يعني بالخمسينات، يعني واصل الى مرحله شخير انه ما ينام بالليل، ما يقدر ينام ولا شويه. ما يقدر ينام ولا شويه، يعني رايح مرهق الى درجه واحد 3 4 ايام جايبين لي اهله ما يقدر ينام، بحيث ما قدر يصعد. يعني نزلت له للسياره شفته ما يقدر يصعد من السياره على المصعد للعياده، ما يقدر. يعني تعرف هذا وصل مرحله اوفر، يعني هذا حتى التخدير عليه خطر. صحيح. فدينا وياه علاجات، وهو من يعني لطيف انه ما عنده سكري، بس موضوع ضغط شوي سكري مزعج بالعلاجات. بدينا ونشوف بس شويه تستعدل اموره، يقدر ينام، ينفتح شويه المجرى التنفسي. لازم ناخذ في الاجراء جراحي على مود نخلصه من هاي المعاناه.
مشكله فعلا هذه يعني مرحله الشخير. توصل يعني تترك والحلو الموضوع نفسك. انه دكتور أنت اليوم فصلت يعني كل المراحل العمريه وكل مراحل تطور الشخير الى ان يوصل لمرحله الترهل، الى ان يوصل لمرحله هذا الرجل اللي حكيت عنه قبل شويه. طيب دكتور، يعني اذا ردنا هسه احنا من خلالك انت بمفهومك الطبي ودراستك لهذا الموضوع، شنو النصائح اللي تقدمها للمشاهدين؟ كل مشاكل الشخير بسيطه. مشاكل الشخير يعني مرات انت تعاني من مشاكل صحيه بحياتك تكون مهمه جدا، تعيد ترتيب اولويات حياتك. انا اعتبر اللي يريد يحل مشكله الشخير رحمه مو مرض، لان راح تعيد اولويات حياتك. يعني انت ماكو انسان عايش هيلثي لايف، حياه صحيه، يعاني من الشخير. فاول شيء يعني نصيحه للناس انه حقيقه ترتيب موضوع الاكل والدايت مهم جدا، والحركه والنشاط. صح احنا كنا نعاني ونعرف ظروف المجتمع مالتنا ونعرف حجم المعاناه عند الناس، بس الصحه مهمه. الاكل ايش قد ياثر على الشخير؟ هو السبب الرئيسي حبيبي. الاكل؟ ها؟ الاكل طبعا. اللي يؤدي للسمنه. بالمناسبه اكو نقطه احنا نسينا نحكي بيهم، اللي هي موضوع مشاكل المعده. واحد من اهم اسباب الشخير. اها. يعني انت انسان يقطع الاكل ساعتين ونص قبل النوم ما يصير عنده شخير، بس يروح ياكل اكل دسم وينام ورا نص ساعه طبعا يصير عنده شخير. اضطرابات المعده، افرازات المعده، الراجع مال المعده واحد من اهم اسباب تضخمات وترهلات البلعوم. فالاكل مهم جدا. شنو الاكل اللي يؤدي الشخير؟ هاي سؤال مهم جدا. طبعا اكو هذا مهم جدا. يعني اكو وجبات ممكن هي غذائيه، مو وجبات او اكل ممكن انت تتعامل ويا بلعوم، انت تتعامل ويا بلعوم. المهيجات مال بلعوم مثلا احكي لك حقيقه واحد من المشاكل من صار موضوع كورونا بدات الدجل على وسائل التواصل كثيرا. صح. فبداوا ينطون وصفات ما انزل الله بها من سلطات، بدت نتائج مثلا زنجبيل وعسل على الريق. والله اكو بالعوم والبشر يتحمل زنجبيل على الريق. حقيقه يعني مو المنطق تحكم بالاشياء يعني. فبدت تجينا باوع التهابات بالعوم ومشاكل شخير خرافيه من وراء وصفات ما لها علاقه. لو مثلا واحد ياكل 5 وجبات باليوم حامض ليمون، ماكو شي منطق. ما حد يتحمل. ولا اكو في الدراسه تقول الليمون ينزل الضغط، ما اعرف منين جايبيها الناس. كانوا يجيبون دراسه، هاي الدراسه مو صحيحه يعني. ما لها علاقه حبيبي. الضغط، ارتفاع ضغط الدم، مرض، لازم الانسان ياخذ حبايه على مود تنزل. والانسان الطبيعي اللي ما عنده ضغط هو ضغطه يصعد وينزل ويا الظروف، ما يحتاج ياخذ الليمون عمود ينزله. تمام. اكو هوايه مبادئ صحيه عند الناس اضرارها اكثر من فوائد. تعرف انا ايش قد اشوف، يعني تعرف احنا هسه مشاكل التهابات بالعوم واحده من اكثر الشغلات، خاصه من بدا موضوع كورونا والكيميائيات ومشاكل الام. تعرف ايش قد اشوف التهابات بالعوم شديده، ورا ما هذا يشوف المريض يعني 5-6 وجبات باليوم، يعصر نومي حامض ويشرب على ريقه، وبدات تتاثر عليه وبدات تسوي له مشاكل. احنا بدنا نقول اوكي الماده الحامضيه والمواد الحامضيه لطيفه حقيقه في ظروف معينه، تستخدم بالدايت لاسباب معينه، مو على مود ينزل شحم. ماكو ماده حامضيه تذوب الشحم. مثل عندنا افكار مو صحيحه ومعتقدات كلش بعيده، كل البعد عن علاج. احنا يعني حقيقه اللي يحتاجه بالعراق ما نحتاج علاج، نحتاج نصيحه توجيه، وهو المريض ما يريدها. بالمناسبه انا احكيها قدام الناس وعلى قدام الشاشه، انه المريض العراقي ما يريد نصيحه. هو يروح يقول لابنه روح للطبيب خليه ينطيك دواء وخليه يعالجك. انا قلتها قبل كم حلقه، يعني احنا المريض من يروح اذا الطبيب نصحه نصيحه وقال له اخذ فلان شيء واكل فلان شيء وارتاح يضوج، اذا مو يريد الوصفه الطبيه مليانه ادويه. تعرف انا يعني العماره العياده مالتي متروسه كاميرات، فاشوف حركه المريض حقيقي قدامي. يوم انا مريض ناصحه منطي، يعني خاصه الاطفال يجي يطلع كل شيء ما بي، يعني تعرف ايش قد يجون اطفال عندهم الم بالاذن وكل شيء ما بي. الطفل مثلا الاسنان تسوي الم بالاذن، بقول لها ماما الطفل ما بي شيء، تطلع من عندي تروح على ابو الاطفال المقابلي. اوف. طبعا قدام عيني واكثر من مره شايفها، ما مقتنع. المريض العراقي يعني مو احنا ما نحكي على الكل، بس نحكي عن النسبه الاعلى. النسبه الغالبه. يعني نقول هو بري اوكوباي جاي للطبيب، اكو فد شيء بباله يريده، ما يريد يسمع فد شيء جديد. ولذلك بس احنا علينا هاي امانه امام الله سبحانه وتعالى، احنا اللي علينا نسويه. بس حقيقه الناس تحتاج نصيحه. يعني اعطيك مثل شائع ولو هو خارج الموضوع، مثلا هوايه ناس الان يعانون من دوار. السبب الرئيسي الان للدوار هو تغيير الجو. تغيير الجو اي نعم بحد ذاته هو يثير نوع من اكثر انواع الدوار شيوعا يسموه الدوار الفسلج الحميد. هو جاي عنده التهاب اذن وسطى، اذا بتقول له التهاب اذن وسطى ما يقتنع، لو تحكي بعد ساعه.
هذه مشكله والله يعني. يعني صدق بس احنا نجي نوصلها رساله للناس. يعني الرساله وصلت منك بشكل جدا جميل وشكل جدا عفوي، واعتقد يمكن احنا استفادينا من كل كلامك اليوم، والمشاهد اليوم ايضا استفاد من نصائحك هذه اللي نتمنى انه احنا اليوم نستمع لها، لانه فعلا الطبيب هو نصيحه، يعني اكثر من موضوع انه علاج واكثر من هذه التفاصيل. وانت اليوم يمكن اجمل نصيحه موجوده ويانا. حقيقه هاي النصيحه المراجعين اللي يجوني يعرفون يحكيها بالعياده للكل. بس الحمد لله اعتقد هنا عن طريق شاشتكم راح توصل العدد اكبر من الناس فعلا. يعني حقيقه الطبيب مريض يروح للطبيب ياخذ نصيحه، خلي يدورون النصيحه، يستمعون للطبيب، لان النصيحه هوايه اهم من الدواء، تقدر تاخذه من اي صيدليه. صح. بس النصيحه يعطيك اياها ابو الاختصاص. فعلا. كلش شاكرين وجودك ويانا دكتور اليوم. سعيدين دكتور مصطفى سفر لبيب، نتمنى لك دائما الموفقيه، وانت اخ وصديق لنا للقناه. أيوة. ودائما ان شاء الله بحلقات قادمه نستضيفك بمواضيع ثانيه ان شاء الله. الله يسلمكم، انا احبكم حقيقه واحب قناه الرشيد بالذات يعني. هي هذه قناه العائله العراقيه وقناتكم. كل الحب والاحترام لك. شكرا دكتور. شكرا جزيلا. اذا مشاهدينا الكرام، بهذه النصائح اللي قدمها لكم اليوم الدكتور مصطفى سفر لبيب عن موضوع الشخير واسبابه والمراحل المتقدمه به واهم طرق علاجه اللي هي جدا بسيطه. اتمنى انه قدمنا لكم اياها باجمل طبق صباحي وباجمل نصيحه من الدكتور مصطفى. اذا مشاهدينا الكرام، فاصل ونتواصل وياكم بفقرات يوم جديد.